بقى يا بنات الشغل ده شغل ميرور اوريجينال، الاسعار فيه بتبتدي من اول 350 جنيه، اغلى حاجه يا يوسف 650 جنيه. ده اللي بره معديه ال 1000 ونص اصلا. هنشوف بقى اشكال تانية دلوقتي، هنفتح لكم حاجات خطيره جدا. عايزاكي بقى تفتحي لي شويه كده حلوين نوريهم لهم. بصوا يا جماعه، حاجه ووتر بروف كده جميله. طب دي مثلا عامله كام؟ دي عامله 400 جنيه. دي عامله 400 جنيه، ميرور اوريجينال يا جماعه. جميع البراندات بقى تلاقوها جوه الكرتونه دي دلوقتي، بس احنا طبعا ايه الحاجه متغلفه، اوريها لكم واحده واحده. في حاجات سواري زي كده، دي سعرها كام يا يوسف؟ دي كده 350 جنيه يا جماعه. تمام. بصوا حاجه زي كده خطيره جامده قوي. بكام دي يا يوسف؟ مثلا رينج كام؟ 400 يا جماعه. ماشي. دي كمان حاجه زي كده، سعرها كام؟ 400 يا بنات. ماشي. في حاجة مثلا كده، دي كام يا يوسف؟ بصوا كده اهي. بصوا يا جماعة، بصوا دي تحفة قوي برضو. في شفنا منها الاوف وايت. ماشي. بصوا بقى دي بني خطيرة يا جماعة، تحفة قوي. بصوا بقى في احجام بقى تانية. بصوا حاجة زي كده اهو. بصوا دي اهي ما شاء الله.